شفت واحد لابس سنسال ذهبي، كايني قاعد جنبه، بشوف شو الله بيسر، ممكن يروح فيها رقاب. خطيب داخل بال access تبعك؟ لا، لانه ال parking ببلاش، صفيت وقلت لهم فايتونا. دخلونا طبعا، بده يدخلونا. كيف شايف الاجواء؟ والله بتجنن، رهيبة، event مرتب وغريب بنفس الوقت. في مشاهير كثير، في مصاري، في ناس معهم مصاري. في انا شفت واحد لابس سنسال ذهبي، كايني قاعد جنبه، بشوف شو الله بيسر. وانت وطالع بالنص نتحاصص برا. اكيد. نسبة. اكيد اكيد، ابشر ابشر. شو اكثر شيء هيك بذكرك باجواء رمضان؟ اكثر شيء بذكرني باجواء رمضان هي الجمعات. شوفي، انا كثير بحب رمضان، كثير بحب اجواء رمضان والجمعات وهيك، بس ما بعرف هون كيف الوضع. انا اول مرة، اول رمضان حقضيه بدبي. طيب بالاردن شو كان هيك يعني تحبوا؟ اسمعي، اجواء رمضان بالاردن كثير حلوة، فيها فعاليات كثير، فيها اجواء العيلة، اللمة، العزايم، هاي العجقه بعد رمضان، فهمتي كيف؟ الطوش، المشاكل على الطريق، الازمات. طيب شو الشيء اللي حابب تغيره هالسنة فيك؟ يعني انه انت حاسس هالسنة لازم اغير هاي الشغلة برمضان. اشتغل على حالي اكثر، انه ابطل صريف صراحة، انا كثير بصرف وواضح يعني الاشارة، يعني ما بدي احكي، بس ال Apple Watch هاي اعلى اصدار، فهمتي كيف؟ فانا بدي اعمل control على حالي انه ابطل اصرف.